مثل ما انتم شايفين ركبنا الماكينة حاليا راكبة على الكيمبر من تيم زي الكيمبر. يعني الماكينة طبعا الكل عارف كحجم وايد اصغر من الكويوتي. شوف المسافة بين المينيفول او الكفر فالف وبين البودي، شوف المسافة. طبعا الارتفاع شوي الماكينة فيها ارتفاع، حتى الثروتل مميل لفوق يعني. طبعا اللي راح يسوي توربو او سوبر ما عنده اي مشكلة، وكل الاحوال يعني راح يكون البونيت شوي حجمه اكبر يعني عادي ما عنده مشكلة. طبعا لحد الحين محتارين سيارة راح تكون سوبر، راح تكون سنجل توربو، توين توربو، لحد الحين مو ماخذين اي قرار بالموضوع. لو كانت السيارة راح تتسوى توين توربو يعني المينيفول هذا يا شباب اللي بيسوي اي بروجكت راح يسوي توين توربو، المينيفول جدا ممتاز. يعني اتوقع لحد الحين ما سويتها ان تلف اليمين يسار واليسار يمين وتخلي اللي هو المينيفول بهذه الجهة. اذا احتاج ادابتر تسوي له ادابتر بس ما تغير يعني المينيفول، او تعدل عليه شغلات بسيطة وتستعملها تقدر. راح يكون السنجل واحد هني السنجل الثاني هني، هذا اوبشن يعني. واذا تحتاج سوبر فصل لك هيدرز وسوبر. طبعا لما تكلمنا مع وبل السوبر راح ينزل شهر 5-6. حلو ان التيم زي جهزوا كيمنبر يركب فت على الماكينة، انهم سووا بروجكت وركبوا عليه سوبر تشارج طلع باور. الماكينة ما شاء الله يعني انتم شايفين انجل ماونت سوليد. شو الكليرنس عندك يعني تقدر تفصل ملفول كل شيء، امورك طيبة. طبعا مبين ان راح نشتغل على الاويل بان، ان شوي نازل عندنا تحت هذه الجهة. راح نشوف بعدين الشركات مجهزة اويل بان يكون ريسنج. طبعا 100% راح يكون حجمه هني شوي كبير ونازل هني شوية اصغر، ولا بنشتغل كاستم ما عندنا مشكلة. طبعا بخصوص الجير لحد الحين بعد ما قررنا يكون TH 10R 6R، ما يعتمد شو القطع الموجودة، ان احنا ما نحب ندخل بروجكتاتنا الشغل الكاستم وايد. يعني مثلا TH في جير جاهز للماكينة هذه. اذا بتركب 10R لو سوري 6R راح تحتاج ادابتر. 10R ما راح يركب 10R 80، راح يركب 10R 140 اللي هو النزل على السوبر بان والشغلات هذه الكبار 250 350. فما جربنا هذا الجير قبل على كاستعمال والامور هذه حق تزويد، فاحتمال كبير راح نروح لل 10R سوري ال TH. طبعا حاليا بس البريك القدام راح يكون وكالة راح يتغير، راح يكون في بريك سيستم كامل، سبورت للشاصي. طبعا سيارة ما راح تتخفف، محمود نزل السيارة ما راح نخفف السيارة. الداشبورد وكالة راح يتم، ما راح نخفف السيارة، والداشبورد راح يتم وكالة. السيتات كل شيء يعني الشغلات قد ما نقدر راح تكون وكالة، ما راح نغيرها مثل هذه السيارة. الشاصي ما راح نعدل عليه، اللهم سبورت الراديتر راح نخففه، السبورت القدام راح نخففه، شغلات بسيطة يعني.
القطع الاخيره اللي وصلت لنا اللي هو سبورت القدام تغير من الوكاله وركبنا هذا البيب خفيف. عندنا ورا بعد غيرنا. شايفين وايد اخف من الوكاله غيرناه. وعندنا السبورت الراديتر بعد بس لحد الحين ما ركبوه. في سبورت هني راح يركب يمسك الراديتر من هذه الجهه لين هني يمسك الراديتر قبل تكون قطعه شاص كبيره قطعه حديد بيب يكون. مثل ما تكلمنا بالفيديو اللي قبل ان الاويل بان وايد تحت احتمال نقص نعدل يضرب هني. الحين نعطيكم الخلاصه شو اللي سوينا. طبعا من تيم زي الانجن ماونت كان جاي يعني شوي تحت ويلمس هني والاويل بان وايد كان تحت. طبعا دورنا شركات شيء لحد الحين ما حد مشتغل ولا في اويل بان للموتر. اللي سويناه سوينا كاستم انجن ماونت ثاني. رفعنا شوي الماكينه فوق تشوفون انجن ماونت جهزناه. رفعنا شوي الماكينه فوق بحيث انه ما تضرب بالستيرنج راك. شوفوا الحين المسافه ونفس الوقت ارتفعت الماكينه افضل من قبل. لو تشوف يعني قبل والحين ف شوي ارتفعت الماكينه. نحن توقعنا انه قبل بهذه الجهه راح يضرب الجير. جربنا الجير اوكي يعني عندنا مساحه بحكم الماكينه شويه اصغر من كويتي ففي مساحه الامور طيبه فبيركب الهاوزنج بدون اي مشكله. رفعنا الماكينه والحين الامور طيبه كلها. طالبين ادابتر هني راح نلغي الاويل كولر راح يتسكر. طبعا رفعنا الماكينه اوكي لكن مثل ما شايفين ان الماكينه راح ترتفع من فوق. ترتفع الماكينه من فوق ما عليه راح نسوي البونيت كاستم يعني شوي نعدل عليه والامور طيبه. المرحله اللي بعدها نسوي الهيدرز كاستم. الهيدرز يعني شيء ما شاء الله مساحه تكفي وزياده يعني لهالجهه والجهه هذه. الجنبيلات كان عندنا جنبيلات قلنا نستعملهم اللي هي الجنبيلات البلاستين كويل اوفر تؤدي بالغرض. نبي نشغل بدايه يعني ما نبي نطول المشروع وايد. نبي نشغل السياره باسرع وقت ان اي نسوي التستات نجرب الهالتك على الماكينه هذه نشوف الوضع كيف. حاليا شغالين نحن بعد على السوفت وير الهالتك نجهز التيون. طبعا البيسك ماب مش موجود عند الشركه فاحتاج ان نحن نعدل ونجهز البيس ماب والتريجر والامور هذه والكوركشنات لكن ان شاء الله الامور طيبه. شفتوا الماكينه شويه صارت اعلى من قبل. طبعا الانتيك نحن ما عندنا فيه مشكله. الثروتل الانجل ماخذ كذا شوي لفوق. احتمال نشغل حتى مبدئيا سياره بدون البونيت وبعدها راح نشوف شو اللي نقدر نسوي. البريك عندنا موجود سمبل منو البريك. كليرنس اوكي. اللي نترياه الحين جابر شو تسوي؟ اللي نترياه الحين نتري الجير. طلبنا الجير مع التعاون مع شركة 5 بار. طلبنا الضفيرة من عندهم ما عندنا وقت نعدل ونرتب الضفيرة اوريدي هم مشتغلين على ماكينة 7.3 ومسوي لها ضفيرة هالتك فاخذنا الضفيرة من عندهم وطلبنا الهالتك دايركت من استراليا ونتري الجير. طبعا راح يكون TH400 نبغى جير يتحمل يعني طالبين الجير يتحمل ل 2000 حصان جاهز
لان الماكينه راح تكون بعدين سوبر، وراح نبدا نزيد ونزيد ونزيد، وما نبى نروح للجيور اللي هي مثلا 6R ولا 10R. نبغى جير يعني صيانته تصليحه يتحمل قوه، سهل بسيط. والمرحله اللي بتي راح نشتغل على الفيول سيستم. طبعا الحين كنا نتناقش مع الشباب ان الموتور راح يكون سوبر تشارج، نبدا نجهز ونركب فيول ريل ونبدل انجكترات، يعني بنسوي الشغله شغلتين. بعدها اذا راح نشتغل بالسوبر تشارج راح نرد مره ثانيه ونغير. خلينا نشوف ايش اللي نقدر نسويه. احتمال نخلي نفس الفيول ريل كل شيء، اللهم الفيد هني والريجليتر قبل يكون، نعدل شيء بسيط لو على الفيول سيستم بس للتشغيل. يعني ما احب اسوي الشغله مرتين، احب اشغل مره واحده على السوبر، لكن نشوف الشباب ان شاء الله. عندنا السسبنشن الخلفي، لحد الحين ما قررنا اي سسبنشن، بس طبعا بريكات راح تكون ويلوود قدام وورا. الديفريشن يعني ما راح يكون مقصوص نفس الفوكس الاولي وصغر وكبر حجم تواير، لا. مبدئيا نحن فكرتنا نشغل البروجكت ونمشي بالسيارة. طبعا بس من الحين لحمنا الديفريشن، اللحام، وراح نشوف السسبنشن شو اللي راح نختاره. الفيديوهات الجاية راح تشوفون ان شاء الله.